خليلي بالك يمي وتعال خلينا نشوف الفيديو. بصراحة اشوف كم هائل من التعليقات، ومن ضمن هاي التعليقات انه ناس كبار بالعمر والها اسمها بالهواية، اللي هو التعليق انه ليش لون المناهل صاير بهاي الطريقة. اخي العزيز، تريد تعرف ليش المناهل صايرة بهاي الطريقة؟ تعرف هذا شنو؟ هذا الكرفس. الكرفس اللي اني استخدمه هو والليمون الطبيعي اللي اسويه على شكل حلقات، يعني اخلطه بالخلاط واضيفه على هاي 20 لتر مي او 15 لتر مي، وبعد ذلك اقدمه للحمام الكل، سواء اللي يطير او سواء اللي ما يطير، لان مثل ما تعرفون انتو بفصل الصيف تزيد درجات الحرارة والحمام يلتجئ الى شرب المي اكثر من ما ياكل. فحتى اتخلص اني من الدوبال ومشاكل الدوبال اللي تصير وياي، هذا الكرفس والليمون الطبيعي يغنيك عن كل هاي المشاكل. بس حبيت اوضح للمتابعين هاي المعلومة. تحياتي لكم.